أهلا بحضراتكم مرة تانية. في الفيديوهات اللي فاتت احنا اتعرفنا مع بعض على بدايات الاستعمار الأوروبي للأمريكتين، وشوفنا ازاي أسبانيا كانت هي القوة المسيطرة في البداية، وتعرفنا برضو على بدايات انتشار البروتستانتية في انجلترا وفي شمال أوروبا. النهاردة إن شاء الله هنكمل كلامنا علشان نتعرف على ازاي انتشار البروتستانتية في انجلترا هيؤدي في النهاية إلى صراع ما بين انجلترا وما بين أسبانيا، وازاي الصراع ده هيؤثر على مستقبل العالم الجديد. خليكم معانا. طيب قبل ما ندخل في التفاصيل المرة دي، في سؤال متكرر من حضراتكم بخصوص ايه العلاقة ما بين الإصلاح الديني في أوروبا أو نشأة البروتستانتية وما بين أمريكا. احنا المفترض بنتكلم عن تاريخ الولايات المتحدة، ايه علاقة ده بأحداث بتحصل في أوروبا؟ الحقيقة ان احنا هنجاوب على السؤال ده على جزئين. الجزء الأول اللي هو اللي احنا بنتناوله حاليا، اللي هو المتعلق بازاي نشأة البروتستانتية وتحول انجلترا من الكاثوليكية إلى البروتستانتية هيأثر على العلاقات ما بينها وما بين أسبانيا، وازاي الصراع ما بين الدولتين دول هينشأ، وازاي هيؤدي في النهاية لأنه انجلترا تسيطر على مساحات كبيرة من القارة الأمريكية، المساحات دي اللي هي هتتحول فيما بعد للولايات المتحدة الأمريكية. والجزء الثاني هنتناوله لاحقا لما نيجي نتناول الهجرات الواسعة للأوروبيين إلى أمريكا، علشان نعرف مين الأوروبيين اللي كانوا بيهاجروا للعالم الجديد وإيه الدوافع اللي كانت بتخليهم يهاجروا، ولكن ده هنتناوله في وقته، فقليلا من الصبر. هنري الثامن عمل الانفصال ما بين الكنيسة الإنجليزية والكنيسة الكاثوليكية في روما، وبقى هو رأس الكنيسة الإنجليزية، وبالتالي من الناحية النظرية بقت الكنيسة الإنجليزية كنيسة منفصلة تماما عن الكنيسة الكاثوليكية في روما، ومن الناحية النظرية برضو بقت الكنيسة الإنجليزية في عهد هنري الثامن واحدة من الكنائس اللي شملتها موجة التغيير والإصلاح الديني في أوروبا واللي تحولت إلى البروتستانتية. ولكن الكلام ده ما كانش حقيقي قوي، الكلام ده كان كلام نظري على الورق أكتر منه حقيقة فعلية. الفكرة انه هنري الثامن لما عمل الانفصال ده هو ببساطة عمله علشان عايز يقدر يطلق مراته، وبرضه علشان عايز يبقى متحكم في الشؤون الدينية لمملكته، علشان مفيش حد من خارج مملكته يكون له سيادة دينية على رعاياه. ولكن بمجرد ما هنري الثامن نجح في تحقيق الأهداف دي، بمجرد تمرير قوانين السيادة بتاعت سنة 1534، وبمجرد ما هنري الثامن بقى هو رأس الكنيسة الإنجليزية وخلاص قدر يطلق مراته، خلاص بقى ما بقاش عايز أي تغيير تاني، احنا كده حلوين قوي، سيب الوضع كما هو عليه، مفيش أي تغييرات، وسيبكم بقى من موضوع البروتستانتية والإصلاحات والتغيير والكلام ده، اللي أنا كنت عايز أعمله عملته، مش أنتوا كنتوا عايزين تغيير، احنا بالفعل غيرنا، ولكن التغيير المحدود اللي أنا كنت عايزه بالظبط، إن أنا أبقى رأس الكنيسة وإن أنا أقدر أطلق مراتي، أي تغييرات تانية هنري ما كانش مهتم بيها. وعلشان كده بالرغم من إنه الانفصال ما بين الكنيسة الإنجليزية والكنيسة الكاثوليكية بدأ في عهد هنري الثامن، إلا إنه الكنيسة الإنجليزية طوال عهد هنري الثامن بتظل أقرب ما يكون إلى الكنيسة الكاثوليكية، كأنهم عملوا نسخة محلية من الكنيسة الكاثوليكية، نفس الممارسات تقريبا ونفس الأفكار ونفس الطقوس، ولكن مع فارق بسيط، هو إنه الملك بقى هو رأس الكنيسة بدلا من البابا، وبيستمر الوضع ده ساري طوال عهد هنري تقريبا، لحد ما في النهاية هنري بيموت سنة 1547 وبيتولى الحكم من بعده ابنه إدوارد السادس. إدوارد في التوقيت ده كان مجرد طفل عمره 9 سنوات، وعلشان كده بالرغم من ان بيتم اعلانه ملك على انجلترا، الا ان اللي بيحكم بشكل فعلي هو مجلس بيتم تشكيله للوصاية على العرش. هنا إدوارد كان مؤمن جدا بأفكار البروتستانتية والتغيير والإصلاح الديني اللي حاصل في أوروبا كلها، وعايز ينقلها لمملكته، واللي بيساعده على كده هو انه اغلب اعضاء مجلس الوصاية بيكونوا برضو من المؤمنين بالافكار دي ومن البروتستانت اللي عايزين ينقلوا الافكار بتاعة البروتستانتية لانجلترا. وبسبب إيمان الملك الجديد بالبروتستانتية وبسبب توافق مجلس الوصاية على العرش معاه في الأفكار دي، بيتم الدفع بموجة من الإصلاحات في الكنيسة الإنجليزية. الإصلاحات دي هي اللي بتخلي الكنيسة الأنجليكانية مختلفة بالفعل عن الكنيسة الكاثوليكية الموجودة في روما. الإصلاحات دي ما بتتوقفش عند مرحلة الطقوس أو حتى المعتقدات، ولكنها بتمتد للممارسات اليومية في الكنيسة، الممارسات اليومية اللي بتشمل الصلوات واللي بيتم أدائها في عهد إدوارد لأول مرة باللغة الإنجليزية بدلا من اللغة اللاتينية المعتمدة في الكنيسة الكاثوليكية. بمعنى أوضح، التغيير اللي حصل في عهد هنري كان أقرب لانفصال إداري وليس انفصال ديني، كنيستين بيتبعوا نفس الأفكار والمعتقدات ولكن لكل واحدة فيهم رئيس مختلف،
أما في عهد إدوارد الموضوع بيتطور لأنه بيحصل انفصال ديني كامل، وبتتحول الكنيسة الأنجليكانية لكنيسة منفصلة تماما عن الكنيسة الكاثوليكية. ولكن قصة إدوارد مع الإصلاح الديني والبروتستانتية والتغيير ما بتستمرش كتير. السبب في ده هو إنه إدوارد بيتولى حكم إنجلترا لمدة 6 سنوات فقط، وبعدهم بيموت سنة 1553 بسبب مرض الالتهاب الرئوي. بيموت بدون ما يترك وريث يرث الحكم من بعده، وبدون ما يتولى الحكم أصلا، لأنه في النهاية الفترة اللي المفترض أنه إدوارد حكم فيها إنجلترا كان اللي بيحكم فيها البلاد بشكل فعلي هو المجلس اللي تم تشكيله للوصاية على العرش. ولكن عموما هنا بتتجلى سخرية القدر. هنري الثامن عمل كل اللي هو عمله ده وغير دين إنجلترا بالكامل لمجرد أنه هو يقدر يجد وريث ذكر لعرش إنجلترا. طيب دلوقتي إدوارد بيموت من غير ما يكون له أي وريث ذكر، وبالتالي إنجلترا كلها بترجع لنقطة الصفر مرة تانية. مين اللي هيحكم إنجلترا؟ آخر قانون تم إصداره في إنجلترا ينظم مسألة وراثة العرش ومين هيبقى ولي العهد بعد كده. القانون ده اللي تم إصداره في عهد هنري الثامن سنة 1543. كان المفترض أنه بعد وفاة هنري الثامن يتولى الحكم ابنه إدوارد، وده بالفعل اللي حصل. وكان المفترض أن بعد وفاة إدوارد ينتقل الحكم لأبناء إدوارد. ولكن القانون وضع في اعتباره مسألة أنه طب إيه اللي هيحصل لو إدوارد مات بدون ما يترك ذرية؟ القانون هنا كان بيقول أنه المفترض أن اللي يتولى الحكم بعده هي ماري أخته الكبيرة اللي هي بنت هنري الثامن من زوجته الأولى كاثرين، وأنه لو ماري هي كمان ماتت بدون ما تترك ذرية العرش هينتقل إلى أختها الأصغر منها إليزابيث اللي هي بنت هنري الثامن من زوجته آن بولين. طيب إدوارد ما بيموتش فجأة، إدوارد بيموت بسبب مرض الالتهاب الرئوي، وبيفضل مريض لفترة طويلة جدا قبل وفاته. خلال الفترة اللي هو كان مريض فيها دي لما المرض بيبدأ يشتد ويتفاقم عليه ويكون واضح للناس كلها انه احتمال كبير الملك يموت قريب، بيبدأ الناس كلهم يرتبوا نفسهم لما بعد إدوارد. ايه اللي هيحصل؟ طبعا الناس كلهم بيكونوا شايفين انه الخطوة المنطقية التالية هي ان ماري تتولى عرش انجلترا بناء على القانون اللي صدر في عهد هنري الثامن. ولكن إدوارد بيفكر انه لا، الترتيب ده مش مناسب، الترتيب ده محتاج يتغير. السبب اللي بيخلي إدوارد مش عايز ماري تتولى الحكم من بعده ما بيكونش ان ماري بنت زي ما ابوه ما كانش عايزها تتولى الحكم علشان هي بنت، ولكن السبب اللي بيخليه يرفض توليها العرش من بعده هو انه ماري كانت كاثوليكية متعصبة، وإدوارد اللي كان بروتستانتي متدين كان شايف انه ما ينفعش اخلي واحدة كاثوليكية تجلس على عرش انجلترا من بعدي. طيب بس هترفض ازاي؟ يعني كون ان هي كاثوليكية ده مش سبب كافي علشان تستبعدها من عرش انجلترا، ما ينفعش تستبعدها من ولاية العهد لمجرد انها كاثوليكية، انت كده ممكن تقوم حرب اهلية داخل البلد. وعلشان كده بيبدأ إدوارد يفكر في انه هو يوجد سبب قانوني مقنع يخليهم يرفضوا تولية ماري للعرش. السبب اللي هو بيفكر فيه بيكون انه ماري كانت ابنة غير شرعية لهنري الثامن. ازاي ابنة غير شرعية؟ الفكرة انه هنري الثامن كان ابطل زواجه من كاثرين علشان يقدر يتجوز آن بولين. لما بقى هو رأس الكنيسة الإنجليزية أعلن بطلان زواجه من كاثرين. وبطلان الزواج مختلف شوية عن فكرة الطلاق. الطلاق بيحتفظ بالآثار القانونية المترتبة على الزواج، أما بطلان الزواج فهي بتعتبر كأن الزواج ده لم يكن، مفيش أي آثار قانونية بتترتب عليه. ومن ضمن الآثار دي هي إنه الأبناء الناتجين عن الزواج ده ينسبوا لأبيهم ويبقوا أبناء شرعيين. وعلشان كده بمجرد إعلان بطلان الزواج أصبحت ماري ابنة غير شرعية لهنري الثامن. وهنا إدوارد بيقول لا، إحنا ما ينفعش نولي عرش إنجلترا لابنة غير شرعية، الكلام ده مش هينفع. طيب خلاص بلاش ماري، ما دام انت مش عايز ماري علشان هي كاثوليكية خليك في إليزابيث، اهي برضو أختك ولكنها بروتستانتية. ولكن المشكلة هنا كانت انه برضو إليزابيث تعتبر ابنة غير شرعية لهنري الثامن، لانه هنري الثامن بعد ما بيعدم زوجته آن بولين اللي هي ام إليزابيث بيعلن بطلان زواجه منها، وبالتالي ما دام تم ابطال زواجه من آن بولين بقت إليزابيث هي كمان ابنة غير شرعية. نفس اللي ينطبق على ماري ينطبق عليها، فانت لو هتتجاوز ماري علشان ابنة غير شرعية لازم تتجاوز إليزابيث كمان. اما لو هتقول انه لا احنا هنولي العرش لإليزابيث تبقى ماري اولى منها لانه ماري هي الاكبر. هنا لما إدوارد بيلاقي انه مش هينفع لا دي ولا دي بيقرر انه خلاص
نسيبنا من الاتنين دول خالص ونبدأ ننقل العرش الإنجليزي لفرع تاني من الأسرة الحاكمة يكون غير مشكوك في شرعيته. نشوف فرع تاني من الأسرة الحاكمة، الفرع ده يكون بروتستانتي زي ما أنا عايز علشان الملك القادم يكون ملك بروتستانتي، وفي نفس الوقت يكون مفيش أدنى شك في شرعية نسبهم إلى الأسرة الحاكمة، وبكده نبقى تجاوزنا المشكلة دي خالص ونقلنا العرش مباشرة إلى فرع بروتستانتي. ادوارد بالفعل بيستقر على الرأي ده وبيبدأ يجهز وثيقة علشان تبقى هي دي خطته لوراثة العرش. في الوثيقة دي بيعلن ان هو هيختار فرع جديد من الأسرة الحاكمة علشان يتولى العرش من بعده، وبيعلن اختياره لواحدة اسمها ليدي جين جراي. ليدي جين جراي كانت تبقى حفيدة هنري السابع. بيقول بس دول ناس مفيش أدنى شك في نسبهم إلى هنري السابع اللي هو جدي واللي هو كان ملك إنجلترا، وهينتقل العرش تلقائيا إلى ليدي جين جراي وأبنائها من بعدها. بيجهز بالفعل الوثيقة دي وبيجمع عليها توقيعات مجموعة من النبلاء في المملكة علشان يلتزموا بتطبيقها فيما بعد. وبالفعل بعد وفاة إدوارد السادس بيعلن مجلس الوصاية على العرش إنه العرش بينتقل إلى ليدي جين جراي، وبيتم إعلانها كملكة على إنجلترا يوم 9 يوليو سنة 1553. ولكن مجلس الوصاية على العرش ما بيكونش هو القوة الوحيدة في إنجلترا في الوقت ده. في الوقت ده ماري كانت موجودة وكانت بتستعد من قبل وفاة إدوارد بفترة كبيرة للحظة دي، كانت عارفة أن اللحظة دي جاية وبتجهز نفسها هي وأتباعها وأنصارها للموقف ده، خصوصا انه كان في صراع كبير جدا داخل انجلترا ما بين البروتستانت وما بين الكاثوليك، وكان في قطاع كبير جدا من الشعب الانجليزي مؤمن بانه ماري هي الاحق بالعرش. ماري هنا بتظهر وبتعلن نفسها كملكة على انجلترا وبتطالب بحقها في العرش. طيب حضرتك ازاي هتحكم انجلترا وانت ابنة غير شرعية؟ قالت لهم وايه المشكله؟ انا معترف ان انا ابن غير شرعيه، مش مشكله، بس هنري الثامن نفسه اللي هو ابويا اللي اعلن ان انا غير شرعيه واللي ابطل زواجه من امي هو نفسه اللي حطني في خطته لوراثه العرش، وبالتالي ما يجيش حد بقى دلوقتي يقول لي لا انت ما ينفعش تحكمي علشان انت بنت غير شرعيه. انا كنت بنت غير شرعيه برضه في اللحظه اللي اسمي اتحط فيها في خطه وراثه العرش. ايوه بس ادوارد عمل وثيقه جديده. قالت لهم الوثيقه دي حته ورقه ادوارد عملها ومضى عليها النبلاء بالقوه، ولكن انا بستند في مطلبي للعرش على قانون اصدره البرلمان الانجليزي. الشعب الانجليزي نفسه هو اللي اصدر القانون ده وكان بموافقه ورضا هنري الثامن، لكن حته الورقه اللي عملها ادوارد لا تفوق في حجيتها قانون وراثه العرش. وبخلاف النواحي القانونيه للنزاع فالوضع على الارض بيحكم. أنصار ماري كانوا أقوى وأكثر استعدادا للسيطرة على الحكم، وعلشان كده بعد 9 أيام بس من إعلان جين جراي ملكة على إنجلترا بيتم حسم الأمر لصالح ماري، وبيتم إلقاء القبض على جين جراي وحبسها، وفيما بعد بيتم إعدامها. وبكده ماري بتتولى عرش إنجلترا رسميا وبيتم إعلانها ملكة باسم الملكة ماري الأولى. الملكة ماري الأولى اللي هي كانت كاثوليكية متعصبة واللي كانت تبقى بنت خالة شارل الخامس ملك أسبانيا وإمبراطور الإمبراطورية الرومانية المقدسة. طبعا بمجرد تولي ماري لعرش انجلترا بتبدأ في حملة لإزالة كل التغييرات اللي عملها أبوها وأخوها في المجال الديني. انسى بقى انت وهو موضوع الإصلاح الديني والبروتستانتية والهرطقة اللي انتوا كنتوا فيها دي، الكلام ده كله هيتلغي. احنا كاثوليك تابعين للكنيسة الكاثوليكية الموجودة في روما، وأي حد يقول غير كده اقبضوا عليه واعدموه. وبتبدأ في حملة شرسة لمطاردة البروتستانت وقمع الأفكار البروتستانتية وأفكار الإصلاح الديني في إنجلترا. أي حد يحاول يرفع راسه ويقول كلمتين من دول اقبضوا عليه واعدموه. حملات الاضطهاد للبروتستانت هي اللي بتكسب ماري لقب ماري الدموية. ولكن بغض النظر عن أفكار ماري فيما يخص الإصلاح الديني أو اضطهاد البروتستانت، كان في نقطة مفصلية تانية بتحصل في عهد ماري. النقطة دي هو إنه الملكة كان المفترض تتجوز علشان تنجب وريث للعرش، وهنا بتبدأ المشاكل تظهر مع اختيار العريس المنتظر. بالرغم من إنه النبلاء والبرلمان الإنجليزي بيحاولوا يرشحوا أكتر من عريس مناسب للملكة، إلا إن ماري بترفض كل العرسان اللي بيتم ترشيحهم ليها، وبتقرر في النهاية إنها هتتجوز فيليب ابن شارل الخامس. شارل الخامس اللي هو ابن خالتها بتقرر تتجوز فيليب ابنه. تقول الجماعة دول قرايبي من ناحية أمي وكاثوليك زي حالاتي، فاحنا نتجوز ونخلف بقى وريث كاثوليكي لعرش انجلترا، وبكده نضمن القضاء على فكرة البروتستانتية في انجلترا إلى الأبد.
بالرغم من انه البرلمان الانجليزي بيوجه عدد من المناشدات للملكة انها تعيد التفكير في الموضوع ده، ويعني شوفي لك اي رجل انجليزي هو اللي يحكم جنبا الى جنب معاكي، باعتبار انه في الوقت ده هي لو اتجوزت فيليب هيبقى ملك انجلترا. العرش من حقها هي، ولكن هو باعتباره زوج الملكة كان هيحمل لقب ملك انجلترا. والانجليز كانوا خايفين انه زواج الملكه بتاعتهم من ابن ملك اسبانيا وامبراطور الامبراطوريه الرومانيه المقدسه يخلي انجلترا في النهايه تتحول لمنطقه تابعه لممتلكات الهابسبرج وخلاص. الا انه الملكه بتصر على موقفها، انا مش هتجوز غير فيليب. طيب هنا فيليب كان مجرد امير اسباني، اي نعم ابوه شارل الخامس كان امبراطور الامبراطوريه الرومانيه المقدسه وكان ملك اسبانيا، ولكن ابنه في النهايه كان مجرد امير. هنا شارل الخامس بيقول انه لا، انا ابني لو هيتجوز ملكة انجلترا لازم هو كمان يكون ملك، ما ينفعش يكون اقل منها، لازم يبقى ملك علشان يكون ند وكفء للزواج منها. وعلشان كده بيقرر سنة 1554 ان هو يتنازل لابنه عن مملكة نابولي اللي كانت تابعة له، بيقول له خلاص انت اللي هتحكم نابولي وهيتم تتويجك ملك عليها علشان تبقى ملك زيك زي زوجتك. وفي نفس الوقت بيتنازل لابنه كمان عن مزاعمه في مملكة القدس. مملكة القدس اللي ما كانتش طبعا تابعة لشارل الخامس، وإنما كان بيزعم إن هي من حقه. القدس طبعا في الوقت ده كانت تحت سيطرة المسلمين، كانت تحت سيطرة العثمانيين، ولكن شارل الخامس كان شايف إنه لا، دي من حقي، أنا في يوم من الأيام لما هحارب العثمانيين وأقدر أنتصر عليهم هنتزع مملكة القدس وأبقى أنا الملك عليها. كان بيزعم إن ده حق له. هو هنا بيتنازل لابنه عن مملكة حقيقية اللي هي مملكة نابولي وعن مزاعمه في مملكة القدس، علشان كمان يبقى ابنه معاه لقبين مش لقب واحد، وبالتالي يكون ند للزواج من ملكة انجلترا. وبالفعل بيتنازل له عن الألقاب دي سنة 1554. وفي نفس السنة بتتم إجراءات الزواج ما بين فيليب وما بين ماري في كنيسة وينشستر في انجلترا يوم 25 يوليو سنة 1554. السنة اللي بعدها على طول سنة 1555 شارل الخامس بينجح في توقيع اتفاق أوغسبرج مع الأمراء البروتستانت اللي كانوا موجودين داخل إمبراطوريته الشاسعة ومتحالفين ضده. وبعد توقيع الاتفاق ده كان المفترض أن الإمبراطورية الضخمة دي هتدخل في حالة من السلام والهدوء النسبي. هنا شارل الخامس بيلاقي ان ده الوقت المناسب اللي يقدر يعتزل فيه الحكم ويقسم ممتلكاته الشاسعة دي على الورثة بتوعه. شارل الخامس بيشوف انه خلاص ما دام الدنيا بدأت تهدى انا هروح اقضي بقية حياتي في دير، ده الوقت المناسب اللي اعتزل فيه الحكم والسلطة. وهنا بيقرر ان هو هيقسم الممتلكات الشاسعة دي ما بين ابنه فيليب واخوه فرديناند. اخوه فرديناند بيكون من نصيبه لقب امبراطور الامبراطوريه الرومانيه المقدسه وحكم مناطق وسط اوروبا اللي هي النمسا والمانيا بشكل اساسي، بينما ابنه فيليب بيكون من نصيبه حكم اسبانيا وكل ممتلكاتها في العالم الجديد وحكم نابولي وحكم المنطقه المعروفه حاليا باسم هولندا. دي بتبقى اللحظه اللي اسره الهابسبرج بتنقسم فيها الى فرعين كبار، الفرع الاسباني والفرع النمساوي. عموما تقسيم امبراطورية شاسعة بالضخامة دي بياخد شوية وقت، ما بيتمش بين يوم وليلة، وعلشان كده التقسيم ده بيبدأ بشكل فعلي سنة 1554 لما شارل الخامس بيتنازل لابنه عن مملكة نابولي، ولكنه بيستمر على مدار السنتين اللي بعدها لحد ما بيكتمل تماما سنة 1556. في السنة دي بيكون خلاص عندنا فيليب الثاني اللي بيحكم اسبانيا وممتلكاتها فيما وراء البحار، واللي بيحكم نابولي، واللي بيحكم هولندا، واللي كانت زوجته ماري الاولى هي حاكمة انجلترا. الاثنين بيقرروا في اللحظة دي ان هم هيبدأوا حملة لمكافحة الهرطقة والقضاء على البروتستانتية داخل الممالك التابعة ليهم. بالنسبة لماري الأولى الموضوع كان بسيط، هي هتكافح البروتستانتية داخل انجلترا. أما بالنسبة لفيليب فمن بين كل الممالك التابعة له كان في مملكة واحدة هي اللي انتشار البروتستانتية فيها وصل لدرجة تقلقه، المملكة دي اللي هي مملكة الأراضي المنخفضة الهولندية. المنطقة اللي بتشمل هولندا وبلجيكا الحاليين كانت معروفة في الوقت ده باسم الأراضي المنخفضة، وكانت مقسمة ل 17 مقاطعة تقريبا. مع انتشار البروتستانتية في جميع أنحاء أوروبا بدأت تدخل في المنطقة دي، في منطقة الأراضي المنخفضة، وبدأت تنتشر بشكل خاص في المقاطعات السبعة الشمالية اللي هي أقرب ما يكون لهولندا المعروفة حاليا، بينما العشر مقاطعات الجنوبية اللي هي أقرب ما يكون لبلجيكا الحالية كانت أغلبيتها لا تزال كاثوليكية. هنا مع وصول فيليب للعرش في الأراضي المنخفضة بيكون واضح إنه في مشاكل كتيرة جاية.
فيليب كان كاثوليكي متدين، وكأي شخص متدين كان عايز يثبت ولاءه للدين. وفيليب برضه كان حاكم جديد، وكأي حاكم جديد عايز يثبت إن هو حاكم قوي. النتيجة للمعادلة دي كانت إنه فيليب قرر إنه يضيق على البروتستانت بشدة في محاولة منه للقضاء على وجود البروتستانتية داخل مملكته. وطبعا زي ما أي عيل صغير ممكن يتوقع، المحاولة دي بتشعل الأمور وبتؤدي في النهاية إلى اشتعال ثورة وحرب أهلية طاحنة. الحقيقة إن المشكلة في هولندا تحديدا ما كانش ليها بعد ديني فقط، ولكن كان ليها بعد سياسي واقتصادي كمان. الفكرة أن هولندا كانت منطقة معتمدة على التجارة كنشاط اقتصادي رئيسي. التجارة هي مصدر دخلهم الأساسي. اللي حصل أنه فيليب لما تولى العرش اتحالف مع ماري اللي هي زوجته علشان يخوضوا حرب مشتركة ضد فرنسا. طبعا الحرب دي سببت مشكلتين للهولنديين. المشكلة الأولى هي إنها قللت النشاط التجاري بتاعهم. مادام في حرب قائمة مش هنقدر نبيع ونشتري ونتاجر مع الفرنسيين، وبالتالي دخل الهولنديين قل. المشكلة الثانية كانت إنه بسبب تكاليف الحرب المرتفعة فيليب بقى بيفرض ضرائب أعلى على الهولنديين علشان هو عايز يمول الحرب بتاعته دي. بس بالنسبة للهولنديين الموضوع كان لا، دي مشكلة تانية. يعني مش كفاية ان دخلنا قل بسبب حرب احنا اصلا مش مهتمين بيها، لا الاسوأ من كده كمان انه الشوية اللي باقيين من دخلنا دول هياخدوهم كضرايب علشان يمولوا الحرب اللي احنا مش موافقين عليها. وعلشان كل العوامل دي سواء العوامل الدينية او السياسية او الاقتصادية، هولندا كانت منطقة مرشحة بشدة للانفجار. طيب احنا هنناقش انفجار الوضع في هولندا في الفيديو اللي جاي ان شاء الله، ولكن خلينا نرجع لانجلترا مرة تانية. اللي بينقذ الوضع في انجلترا من ان هو يتفاقم ويوصل لمرحلة الانفجار زي ما هيحصل في هولندا فيما بعد هو انه ماري الاولى بتموت. ماري بتموت بعد حكم استمر لمدة 5 سنوات. بتموت سنة 1558. بتموت بدون ما تترك وريث يرث العرش من بعدها. وعلشان كده، علشان هي بتموت بدون أبناء، العرش بينتقل تلقائيا لأختها الأصغر منها اللي هي إليزابيث. إليزابيث اللي كانت بروتستانتية، واللي هتثبت فيما بعد إن هي واحدة من أعظم الملكات اللي حكموا إنجلترا في تاريخها بلا منافس. الملكة إليزابيث الأولى لما بتتولى العرش الإنجليزي بتلاقي إنه في داخل إنجلترا 3 فئات كبيرة بتتصارع مع بعضها، في معمعة ضخمة حاصلة ما بين الناس دي. الفئة الأولى اللي هم الكاثوليك، اللي كانوا شايفين إنه يا ماري دي كانت ملكة عظيمة، يا سلام لو كل الملوك زيها، وإنه هنري وإدوارد دول أقرب للمهرطقين أو الكفار، وإن المفترض إن إحنا نقمع الأفكار البروتستانتية ونمنع تماما أي حاجة ليها أي علاقة بالإصلاح الديني داخل إنجلترا. الكاثوليك كانوا كتير لكنهم ما كانوش الأغلبية، وبالرغم من كده الكفة بتاعتهم كانت كفة قوية. ليه؟ لأنه الكاثوليك كانوا بيتمتعوا بدعم خارجي قوي. أغلب القوى السياسية الكبيرة في أوروبا في الوقت ده كانت قوى كاثوليكية، وكان ممكن لو حصل أي اضطهاد للكاثوليك الموجودين داخل إنجلترا إن هم يتدخلوا ويعلنوا الحرب على إنجلترا حماية أو دفاعا عن الكاثوليك. الفئة الثانية اللي كانت موجودة في الوقت ده كانت فئة البروتستانت اللي عاجبهم الإصلاح الديني بتاع هنري وبتاع إدوارد. دول اللي هم شايفين انه ايوه احنا لازم نستقل عن الكنيسه الكاثوليكيه، ولازم الملك يكون هو راس الكنيسه الانجليزيه، ولازم نعمل شويه اصلاحات. اللي مبسوطين بشويه الاصلاحات اللي حصلت ومش عايزين اكتر منها. اللي هم بمعنى اخر موافقين على اللي الحكومه عملته، الحكومه عملت ده، احنا شايفين انه ده كفايه ومش عايزين اصلاحات اكتر منها. اما الفئه الثالثه فدول اللي هم كانوا البروتستانت المتعصبين. دول اللي كانوا شايفين انه الاصلاحات اللي حصلت لغايه دلوقتي دي كلام فاضي، مفيش اي اصلاحات جوهريه، مفيش حاجه اتغيرت في المضمون، اللي اتغير كله حاجات شكليه، كل اللي حصل ان احنا شلنا البابا وجبنا الملك، ولكن لا تزال الكنيسه الانجليزيه فيها ممارسات وافكار كتير خاطئه. احنا لازم نقتدي باللي حصل في المانيا ويكون عندنا اصلاح ديني كامل وتغيير جذري ونهدم تماما الكنيسه القديمه دي. أشهر طائفة من الطوائف اللي كانت مؤمنة بالأفكار دي في عهد إليزابيث كانت طائفة بروتستانتية اسمهم البيوريتان، ودول احنا هنرجع نتكلم عنهم بعد كده إن شاء الله لما نتكلم عن هجرات الإنجليز إلى أمريكا. خلال أول 2 من حكم إليزابيث بيكون الشغل الشاغل ليها هو التوصل لتسوية مقبولة من كل الأطراف دي، هو التوصل لحل وسط يرضي جميع الأطراف بحيث إن هو يمنع اندلاع حرب أهلية داخل إنجلترا. وبالفعل بتصدر مجموعة من القوانين دي اللي بتعرف على بعضها باسم تسوية إليزابيث الدينية.
التسوية دي اللي بترجع انجلترا بروتستانتية مرة تانية، واللي بتعيد الفصل ما بين الكنيسة الإنجليزية والكنيسة الكاثوليكية في روما، وإليزابيث بصفتها ملكة انجلترا بتصبح حاكمة الكنيسة الإنجليزية، ولكنها في نفس الوقت بتحاول تحافظ على بعض مظاهر الطقوس الكاثوليكية علشان تحاول ترضي الكاثوليك. طبعا المحاولات دي ما بتعجبش الكاثوليك، اللي هو لا، هو انت فاكره ان انت علشان سبت لنا شويه مظاهر او حاجات ترضينا كده احنا بقينا كاثوليك؟ احنا ما دام مش تابعين للبابا في روما فاحنا كده مش كاثوليك، احنا كده مهرطقين. بينما على الجانب الاخر برضه ما بتعجبش البيوريتان اللي هم البروتستانت المتعصبين. هو انت فاكره شويه الحاجات اللي انت عملتيها دي كده بقيتي بروتستانتيه؟ لا حضرتك، البروتستانتيه دي معناها اصلاح كامل وثوره شامله. ولكن في النهايه اللي إليزابيث بتوصل له بيكون اقرب ما يكون للتسويه المقبوله. اي نعم بتحصل بعض الاعتراضات ضدها وبيحصل بعض محاولات التمرد ضد إليزابيث، ولكنها بتنجح في النهايه في اقرار الوضع ده وفي قمع اي محاولات للتمرد ضدها. بترسخ سلطتها بشكل تدريجي، وفي نفس الوقت اللي بتتجنب فيه ان هي تعمل حملات اضطهاد ضخمه ضد الطوائف المعارضه ليها. إليزابيث بتكون شايفه ان الكنيسه الانجليكانيه هي اداه ممتازه لترسيخ استقلال انجلترا. الكاثوليكيه كان معناها ان انجلترا هتكون تابعه لروما على الاقل من الناحيه الدينيه، وهتكون مرتبطه بتحالفات القوى الكاثوليكيه في اوروبا. وعلى الجانب الآخر لو سيبنا البروتستانتية بشكل مفتوح زي ما هو حاصل في ألمانيا وزي ما البيوريتان عايزين، الموضوع هيتحول بالنسبة لإليزابيث إلى فوضى كاملة. لكن بالنسبة لها الكنيسة الأنجليكانية كانت بتمثل الحل الوسط، إحنا لا مع دول ولا مع دول، وفي نفس الوقت كونها حاكمة للكنيسة الأنجليكانية كان معناه إن عندها قدرة كبيرة جدا على السيطرة على الشؤون الدينية لشعبها، وبكده هتضمن إنه القرار الديني والسياسي داخل إنجلترا هيصدر عنها، مش هيصدر من أي جهة خارجية. إليزابيث بتقدر ترسخ سلطتها كملكة على إنجلترا، وبتقدر تمنع بلدها من الانزلاق إلى حرب أهلية. ولكن نجاح إليزابيث في حسم الصراع ده لصالحها ما بيكونش نهاية المطاف، ولكنه بيكون بداية لصراع خارجي كبير جدا. القوى الكاثوليكية في أوروبا وعلى رأسها البابا وواحد زي فيليب الثاني اللي هو ملك أسبانيا ما كانوش مستعدين بسهولة للقبول بإنجلترا بروتستانتية، وخصوصا واحد زي فيليب اللي كان لحد قبل إليزابيث ما تتولى عرش إنجلترا كان لقبه الرسمي هو ملك إنجلترا، باعتبار ان هو متجوز من ماري ملكة إنجلترا. فجأة كده يلاقي إنجلترا اللي كانت قوة كاثوليكية حليفة له بقت قوة بروتستانتية. فيليب ما كانش مستعد يتقبل الموضوع ده بسهولة أبدا. القوى الكاثوليكية دي بتحاول إنها تقنع إليزابيث بالتراجع عن الخطوات بتاعتها دي وتغيير رأيها، ولكنها في النهاية لما بتفشل بتلاقي إنه مفيش قدامها غير الصراع المباشر. إزاي ده هيحصل؟ ده اللي هنتكلم فيه الفيديو اللي جاي إن شاء الله. شكرا لحضراتكم، وإن شاء الله نكمل كلامنا الأسبوع اللي جاي.